مديرية الصحة والسكان نشطت عدة نشاطات يعني خلال هذا الشهر، des journées portes ouvertes، يعني ابواب مفتوحة في كامل مراكز المؤسسات العمومية للصحة الجوارية والمؤسسات العمومية للاستشفائية، كذلك مركز مكافحة السرطان، يعني كل لاستقطاب أكثر نسبة من النساء للقيام بهذه الفحوصات اللي هي فحوصات مجانية. من هذا المنبر نقول باللي احنا يعني في هذه التظاهرات، يعني من ضمن النشاطات تاعنا، احنا واش درنا؟ يعني هضرنا مع les radiologues privés. كاين c'est-à-dire علاش هذه الفترة شهر اكتوبر؟ parce que كاين هناك يعني خفض بنسبة اكثر من 50% لثمن الماموغرافيا. كما يعني من هذا المنبر نقول باللي عندنا ولاية البوليده والحمد لله عندنا يعني جهازين لماموغرافيا، جهاز على مستوى بوينان اللي يعني بالك في القريب ان شاء الله نوفروا يعني les moyens humains، les médecins radiologues، pour باش يقدروا يديروا لنا الماموغرافيا يعني خلال السنه. وبالنسبة للوقت الحالي، يعني السيد مدير الصحة والسكان قام ب يعني وفر جهاز ماموغرافيا في المؤسسة الاستشفائيه الجامعيه، وهذا parce que كاين des médecins spécialistes اللي راحين يقوموا هما بهذا الفحص الاشعاعي. وهذا الفحص حنا نقولوا باللي راهو مكثف في شهر اكتوبر الوردي، بصح العملية ستتواصل خلال السنه. يعني الماموغرافيا هذه المجانية اللي يقدمها المركز الاستشفائي الجامعي حتكون الانطلاقة تاعها في اكتوبر وحتتواصل يعني على مدار السنه. يعني وهناك ثاني عيادات متنقله، هذه العيادات المتنقله تروح لمناطق الظل، يعني on va essayer de toucher le plus grand nombre de femmes. احنا حبينا يعني نقيسوا حتى هذيك الفئات اللي يعني متواجدة في مناطق معزولة نقيسوا. يعني والحمد لله، يعني سنة بعد سنة احنا رانا نلاحظ بان الوعي زاد والكشف زاد، وولينا نكشفوا حالات مبكرة لهذا يعني اللي تنقص اعباء العبء على المراة اللي كي يعني تكشفوا في وقت مبكر، يعني تكلفة بالنسبة لها ولا بالنسبة لقطاع الصحه. يعني قد ما يكون السرطان ماشي، قد ما التكلفة تاعو باش في le traitement تاعو يكون plus. لازم هذه يروحوا كاين بما نسميو l'échographie، يعني كما يقولوا تاع التلفزيون، radio télévision، هذا مخصص للنساء اللي تحت 40، اما فوق 40 فنجروا لهم الفحصين معا، وهذا يكون خلال هذه الفترة راهو بصفة يعني استثنائية خلال شهر اكتوبر، يعني القيمة تاعو راهي منخفضه.